عليكم حبيباتي، مرحبا بكم معايا. اليوم غادي نوجد معكم الحامض مسير ساهل وكيجي زوين البنات في الطرقاد. كيصلح لكل كاع انواع ديال الطبخ اللي كنحتاجو فيهم الحامض كلهم البنات. كيجي فيهم شي حاجه مزيانه بزاف. كناخذوا الحامض القياس اللي عندك ديال الحامض. كناخذوا الملحه. انا غسلت الحامض البنات ونشفتو مزيان وخديت واحد السطيله حتى هي نقيه وجدتها. كنقسم الحامضه من الفوق وكنهبط عاوتاني لتحت وكنقسمها معاكسه معاها، ما كنفتحوهمش بجوج من بلاصه وحده. الا فتحنا وحده من الفوق الاخرى كنفتحوها من التحت ديال الحامضه، وكنعمروها بالملح من الجهه ونقلبوها للجهه الاخرى عاوتاني وكنعمروها كيف ما كتشوفوا معايا في الصوره. الحامض البنات من الاحسن يكون الحامض طايب وصفر، ما يكونش داك الحامض الخضر باقي ما طايبش. ودابا البنات راه كاين الحامض زوين واخا شويه الثمن ديالو طالع، ولكن مو كاين بعدا في كل واحد وعلى قد جيبو، كل واحد وشحال القدر ديالو المستطاع انه يشري. كيلو نص كيلو جوج، راه اي حاجه البنات كترقد. الا كانت غير رابعه ديال الحامض وبغيتي ترقديها ديري اناء صغير وترقديه. درنا الحامض، درنا الملحه، عمرناه بالملحه صافي البنات، وبديت كنحط في ديك السطيله ديالي حتى غادا نكمل الكميه كامله. وكنتمنى يكون الشرح ديالي مع الصوره انه واضح للبنات المبتدئات. انا البنات جربت هذه الطريقه وجاتني زوينه، ما داكشي علاش بغيت نشاركها معاكم. جاني زعما حامض ديال القلب، طرقات زوين، كيجي غزال زعما كيجي معسل. والله الا البنات الا كيجي معسل هذا الحامض غادي نشوفوا معايا الشكل النهائي ديالو في الاخر. ولكن انا حيت كنت مرقده قبل هذا الحامض، كنت مرقده واحد الكميه كثيره وجات شي حاجه واعره واعره ديال بصح. درت الحامض كامل الكميه، وخاصه البنات تزير عليها في السطيله. نديروا الحامض مزير ما يكونش عندنا اتساع. درت عليه الماء سخون، انا هزت ليا هاد السطيله ديالي فيها 4 الحامضات، هزات ليا 3 الكيسان ديال الماء سخون. وغادا نزيد واحد الكاس ديال الزيت من الفوق صافي. وغندير عليها واحد طرف ديال السلوفان اولا بلاستيك عادي. بعدا ضروري من الزيت والميكا ضروريين البنات. الزيت والميكا كيحبسوا البرد، ما يخليوش يدخل الحامض باش ما الحامض ما يخسرش لينا، حيت لا ضربوا البرد غادي يغمل وما غاديش يبقى الحامض ديالنا زوين، غتجي فيه واحد المذاق اللي هو خايب. وكنتمنى البنات يعجبكم هاد الحامض وديروا ليا فيه، ما تنساونيش من لي لايك ومن الكومونتير. وهذا هو كيف الكيفيه كيفاش ملي كنكملوه ونديروه في السطيله. درت عليه السلوفان وسديته مزيان. وهذا هي فاش غادي تكمل ديك المده ديال الشهر. كيفاش غادي يجيكم البنات، راه ما كاينه حتى اضافات لا صودا لا حتى حاجه. والله البنات الا فيه الملحه والمقادير اللي عطيتكم وجاني انا هكايا. وهداك الشيء اللي رقدت معكم نهار اللي ان شاء الله غادي يكمل يترقد حتى هو ويكون واجد موجود للاستعمال غادا نوريه ليكم ان شاء الله بحول الله. وهذا هو الحامض ديالي اللي كنت موجده. وما تنساونيش البنات من لي لايك وكومونتير، واللي باقي ما تابوناش عندي في القناه مرحبا به. وشكرا لكم البنات، وتهلاو ليا فراسكم بزاف.